Donc الحلم، المهنة اللي كنت انا باغا هي نكون pilote. بديت كنقرا mais شي حاجة كنحس بها ماشي هي هذيك. Donc جاب الله تيسير، bien sûr كنت قبلت وبقى عندي هنايا الاختيار واش غنكمل في الرياضيات باش نولي استاذه ديال mathématiques ولا غادي نمشي ندير تغذيه، واخا هي pour moi واحد ال domaine اللي باقي ما عنديش عليه واحد الفكرة واضحه، حيت في المغرب ما كانش فيه فكرة واضحه. Donc هنا جا داك المرحلة ديال القرار الحاسم، واش غتكملي في الرياضيات ولا غتمشي للميدان ديال الصحة والتغذيه. هاد القضية ديال مالين الدار حتى هي كتطرح واحد العائق ولا واحد l'obstacle. يعني كيقول لك شحال واحد انا باغي نطيح le poids ولا انا باغي نطيح le poids، ولكن راه ما كنلقاش الماكلة في الدار 100% بحال هذاك الشيء اللي بغيت. السلام عليكم، معكم سكينة الوليد من جيميس فيتنس بودكاست. شكون فينا اللي ما عندوش مشكل مع النظام الغذائي؟ الا سولنا بزاف ديال الناس او الاغلبية ديال الناس هيقولوا لنا باللي هما ما راضيينش على النظام الغذائي ديالهم، وبزاف ديال الناس منهم كيعتبروا او لا كيعتقدوا ان النظام الغذائي او لا التغذية الصحية مكلفة بزاف. وكاينين الناس واحد اخرين اللي كيقول لك انا ما نقدرش نتبع واحد الحمية غذائية او لا واحد الريجيم اللي هو ما غاديش نقدر عليه او لا غنحرم راسي. باش نجاوبوا على هاد الاسئلة ديال اليوم معنا اخصائية تغذية ضد الحرمان وباحثه في مجال التغذية اللي هي اميمة بامو. اميمة مرحبا بك معنا. ربي يخليك، شكرا على الاستضافة سكينة. شكرا وان شاء الله اليوم غنجاوبوا على كاع الاسئلة اللي كيتسالوا عليها الناس ان شاء الله، ومرحبا بك معنا. Merci beaucoup. الله يخليك. Donc اول حاجة قبل ما نجاوبوا على هاد الاسئلة كاملين اللي قلنا، اول حاجة غنتعرفوا على اميمة، شكون هي اميمة وال parcours ديالها اللي دارت و les études اللي تبعات او لا كيفاش دارت دخلت المجال التغذية وبحثت في هذا المجال هذا. Alors شحال من واحد فاش كتسولو على شي مهنة اللي كيديرها تيقول لك لا راه كان واحد الحلم ديالي، un rêve d'enfance، ولكن بطبيعة الحال ماشي هو هذا le cas. انا ما كايناش في هذه الفئة، لانه التغذية واحد المجال اللي اول حاجة كيبقى جديد، ما كناش عارفينه من الصغر ديالنا. يعني فاش كنكونوا صغار كنقولوا يا بغيت نكون استاذه، طبيبه، مهندسه، يعني ما كاينش اخصائية في التغذية ولا coach fitness او لا شي حاجة بحال هكذا. Donc انا في ال parcours ديالي ولا نمشيو من الباك كنت sciences maths. Donc الحلم، المهنة اللي كنت انا باغا هي نكون pilote. Donc ما كتبش parce que ما كنتش واصله l'âge، كنت ديك الساعة باقا ما كملتش 18 ans، و les RAL اللي كاينه في مراكش كيبغيو تكون 18 ans. Donc ما كتبش فيها خير. Après مور الباك بديت كنقرا في l'ENS باش نكون prof ولا استاذه ديال الرياضيات ديال les mathématiques. بديت كنقرا mais شي حاجة كنحس بها ماشي هي هذيك، ما عجبانيش. هو le métier ولا المهنة ديال التعليم شي حاجة اللي انا تشبعت بها من الصغر ديالي، بحكم ان بابا كان استاذ. يعني كنت كنشوف كيفاش كيكون عنده داك الحب وداك le plaisir انه يوصل المعلومة للتلاميذ ديالو. Donc هذه حاجة زوينة هي اللي زادت شجعتني على التعليم. وحاجه اخرى من بين المهن اللي كنت كنبغي انني نزاولها هي الصحافة. يعني بحكم انني كنت في الصغر ديالي في جمعيات، كيعجبني في الالقاء، كنقدم des événements في مدينة ديال قنيطره مع قدام الالاف ديال الناس وانا باقا في سن صغير. يعني هادو حتى هما حويجات كنت كنبغي نزاولهم، والحمد لله دابا بفضل التغذية كندير هادشي كامل. Donc نرجعوا كيفاش جا الاكتشاف ديال التغذية. ماما كانت هي اللي واحد صاحبتها كانت هضرت لها على ال domaine وقالت لها عنده افاق، واخا باقي ما معروفش ديك الساعة. الباك انا كنت خديته في 2014. Donc انا راني كنت déjà بديت كنقرا في باش نولي استاذه ديال الرياضيات، وكنت دفعت en parallèle l'école ديال l'ISPITS اللي قريت فيها التغذية. Donc جاب الله تيسير، bien sûr كنت قبلت وبقى عندي هنايا الاختيار واش غنكمل في الرياضيات باش نولي استاذه ديال mathématiques ولا غادي نمشي ندير تغذية، واخا هي pour moi واحد ال domaine اللي باقي ما عنديش عليه واحد الفكرة. واضحه، حيت في المغرب ما كانت فيه فكرة واضحه. مشيت كنقلب على ال domaine في شنو كاين في les évolutions ديالو في فرنسا، في كندا، حيت هو كندا هي اللي كان معروف فيها بزاف. donc شفت باللي هذاك ال profil ديال الاخصائيه في الحمية والتغذيه غادي نوعا ما مع داكشي اللي انا بغيت نكون فيه كأميمة بامو. donc هنا جا داك المرحلة ديال القرار الحاسم، واش غتكملي في الرياضيات ولا غتمشي للميدان ديال الصحة والتغذيه. effectivement كانت الخطوة جريئة باش انني بدلت carrément le parcours، وصراحة ما كانش عندي واحد الضغط كثير من الوالدين ديالي واش لا خاصك ديري هادي ولا هادي. الحمد لله تيقول لك انت ديري اللي بغيتي، ولكن تحملي المسؤولية ديال داكشي اللي غتاخدي القرار ديالو. donc بديت كنقرا التغذية في l'ISPITS، كانت la période ديال 3 ans، كانت licence professionnelle. من موراها هي c'est une école publique، يعني كتكون اخصائي في الحمية والتغذيه مجاز من طرف الدوله، diplômé d'État، d'accord. donc من موراها كيكون عندك l'accès باش انك تقدر تدوز ال concours ديال وزارة الصحة والحماية الاجتماعية مع ال ministère de santé. donc كنت دوزتو والحمد لله توفقت فيه، ومن تما كبدا le parcours، و en parallèle كملت الماستر في جامعه بن طفيل في قنيطره. كان ماستر ديال التغذية البشريه، nutrition humaine، sécurité alimentaire، بالدارجة sécurité alimentaire، ما عقلش، تنكتبوها لتحت. donc nutrition humaine، sécurité alimentaire et management de la qualité. ودابا الحمد لله راني في السلك ديال الدكتوراه، و en parallèle مع الخدمة و le suivi en ligne اللي كندير مع les clients، les clientes، الحمد لله. d'accord. شنو هي الخدمة ديال اميمة بامو من غير هادشي هذا اللي قلتي لنا كامل؟ donc هي دي هي الخدمه. exactement، هي هذه الخدمة اللي زعما ديالي fixe، اخصائية في الحمية والتغذيه. donc هنا حيت vraiment باقي شوية ديال اللبس على شكون هو اخصائي الحمية والتغذيه في المغرب. donc effectivement هو هذا le titre زعما الكامل والمكمول، اخصائية في الحمية والتغذيه الذي نترجموها diététicienne nutritionniste. d'accord. donc اميمه، طرقتي لواحد النقطة ديال انك l'école او البلاصة اللي قريتي فيها. كاينين بزاف ديال الناس اللي باغيين يمشيو في هذا المجال او لا يتعلموا لهذا المجال او لا يقراو هذا المجال وما عارفينش des informations او لا ما عارفينش معلومات اكثر او لا اللي غيوجههم. يعني كاين بزاف ديال الناس اللي كيكونوا كيبحثوا، كتبحثي على شنو غادي ديري او لا شنو غتقراي او لا l'orientation ديالك، وكاينين الناس اللي ما كيعرفوش انهم خصهم ضروري شي حد اللي غي orienter هم. ومن هذا المنبر بغيتك تشرحي للناس اكثر اللي غيكونوا مهتمين اكثر بهذا المجال وباغيين يدخلوا له حيت ما عارفينش اكثر معلومات. الا كان ممكن تقدري تعطيهم معلومات اكثر في exactement واش في مراكش كاينه l'école، كاينه école وحده ولا في المغرب ولا واش كاينين plusieurs écoles اللي كيدرسوا هذا الشيء هذا؟ Alors pour l'ISPITS اللي قريت فيها، هي كاينه partout au Maroc، mais l'option ولا الشعبة ديال الحمية والتغذيه كاينه غير في الرباط، هي شعبه وطنيه. à part ça كاينين des écoles privées اللي bien sûr كيعطيو حتى هما le titre ديال licence professionnelle en diététique et nutrition، اجازه في الحمية والتغذيه. بالنسبة للناس vraiment اللي مهتمين بالمجال، يعني حنا فاش كنبداو نقراو في هذيك 3 ans، خلاص العام الاول كنقراو بحال ال S1 tronc commun، يعني جذع مشترك، كنقراو فيه كاع les matières ولا المواد اللي عامه، يعني النظام ديال الصحة في المغرب، شوية من la psychologie، شوية من l'économie ولا les statistiques، الاحصائيات، حيت غنحتاجوها فيما بعد. المهم اي حاجة اللي كتكون عامه. من بعد كنبداو كنتخصصوا، كنقراو على جميع les organes ولا الاعضاء ولا les systèmes ديال الذات ديالنا، حيت باش غادي تعطي لواحد le patient ولا واحد المريض واحد الحمية غذائيه، راه bien sûr خاصك تكون عارف ديك la physiopathologie، voilà، وتكون عارف ملم بجوانب ديال هذاك المرض باش غتعرف bien sûr واش هاد الحمية كتليق ليه ولا ما كتليقليش، وتقدر تكون عندها اضرار جانبيه اذا كانوا عنده بزاف ديال الامراض ولا les pathologies associées. وحاجه اخرى اللي مهمة حتى هي كنقراوها، bien sûr كنديروا les stages pratiques وحنا كنقراو على la pharmacologie، يعني العلم ديال الادويه. علاش؟ حيت يقدر واحد الدواء كياخذ واحد المريض، اذا تخاد مع واحد الماكلة يقدر يدير واحد l'interaction ماشي هي هذيك، indésirable، كيكون عندهم des effets indésirables. Voilà، داكشي علاش اخصائي الحمية والتغذيه، وكنأكد على la nutrition clinique، حيت دابا التغذية فيها بزاف ديال، يعني نقولوا مثلا كاينه التغذية الرياضيه، كاينه التغذية الاكلينيكيه، c'est-à-dire وهذه نفتح فيها parenthèse، اللي معروف على اخصائي الحمية والتغذيه وانه كياخذ les cas غير ديال واش غادي يطيح le poids، ينقص الوزن، ولا غادي يزيد في الوزن. Alors كاينين بزاف الامراض اللي كناخذوهم en charge وكنتابعوهم، مثلا الامراض ديال الجهاز الهضمي، القولون العصبي اللي دابا ولا منتشر بزاف، الامراض اللي عندها علاقة بال métabolisme ديال الواحد بحال ال diabète، بحال la thyroïde، امراض عصبيه، المهم بزاف بزاف الامراض، امراض ديال المفاصل، polyarthrite rhumatoïde، يعني vraiment الامراض بحر، والله يشافي الجميع ان شاء الله. Donc le rôle ديال الاخصائي الحمية والتغذيه اللي غنبغي ناكد عليه ما كيتحدش غير في زيادة ولا في الخسارة ديال الوزن. و à part ça كنقراو حتى على كيفاش تعامل مع واحد المريض، لانه مريض فاش كيجي عندك كيجيب واحد ال background، كيجيب واحد l'historique النفسيه، يعني راه عرفتي راه vraiment diététicien nutritionniste راه كيكون en même temps حتى psychologue، لانه كتلقى الواحد vraiment متضرر من بزاف د الحويجات، وكيكون بزاف منها كاين العوامل النفسيه. وهذا الشيء كنلاحظوا بزاف مع الناس اللي كنتبع معاهم، surtout في الخسارة ولا في زيادة الوزن، تيكون واحد les problèmes psychologiques ولا psychiques هما اللي دايرين ليه داك la prise de poids ولا داك السمنة وزيادة في الوزن. يعني الا مشيتي détaillتي معاه في هادوك les points، ما غاديش تعاون لا راسك لا هو باش انكم توصلوا للسبب اللي مخليه مثلا كيمشي كينقب بالوجبات ولا كيمشي كياكل الشوكولاتة بواحد الطريقة فيها شراهه بحال ال binge eating. المهم كاينين بزاف ديال الحوايج. كيتعصب كيبدا ياكل. هذاك الاكل العاطفي. هذيك كيتعصب كيبدا ياكل. كاين اللي كيبقى الا لقى غير شي حاجة حداه فيه ديك كيف كنقولوا الطبيعه. ديك الطبيعه، ديك انه موالف الا لقى غير شي حاجة قدامه ولا شي حد كياكل خصو ينقب معاه. شي واحد واخا هو ما فيش الجوع، واخا خصو مرة مره. غنمشيو بعيد، كاين اللي تيكون فرحان بزاف وكيمشي وكياكل. كيقول لك هرمون السعادة طالع، donc كيبقى ياكل في الشكلاط. Surtout les sucreries. دابا علاش les sucreries؟ حيت دابا حاليا le sucre ولا السكر الابيض ولا اي حاجة فيها الحلاوة كتصنف ولا جينا نقارنوها مع l'effet بحال ديال واحد la drogue بحال مثلا la cocaïne، كنلقاو بانها عندها le même pic ديال le plaisir ولا على داك الافراز ديال الهرمونات السعاده، ولكن الخايب انه تتكون واحد le plaisir qui est instantané، لحظي، ومن موراها كطرا واحد la chute. داكشي علاش الواحد كيقول لك انا ما عرفتش مالي كنبقى داخل في واحد le cercle vicieux، واحد الحلقة مفرغة ديال كناكل السكر بزاف، كيهبط ليا السكر، كنعاود باغي ناكل السكر ب une dose طالعه اكثر. Donc vraiment خاص الواحد يرد البال باش ما يدخل في هذه الحلقة المفرغه. D'accord. أميمة، عافاك، الواحد اللي كيكون خدام وما عندوش الوقت، كيفاش يمكن له يدير واحد النظام غذائي؟ وهو كيقول لك مثلا انا خدام ما عنديش الوقت، كيفاش ندير نوجد les repas ديالي؟ غنمشي غنسالي pause déj ديالي غنمشي ناكل برا، غناكل n'importe quoi. شوفي سكينه، هي c'est question de priorité، اولويات. الا كنتي حاط واحد الاولوية في حياتك راه غاد tu vas faire les mains et les pieds وغادي تكي على راسك كيف كنقولوا باش تخرج ليها وقتها. نعطيكي مثال، عندك واحد la personne عزيزه في حياتك وراكي occupée بزاف، وديك السيدة ولا داك السيد بغات تشوفك، راه ما يمكنش ما غاديش الا كانت اولوية في حياتك ما يمكنش تقولي لا ما عنديش الوقت. انا غتخرجي لي هذاك الوقت وغادي تشوفي واحد même pas غير 5 دقائق وغادي تشوفي هذيك السيده. Donc بالنسبة للنظام الغذائي c'est question بعدا à part الوقت، c'est question d'organisation، تنظيم. وحاجه اخرى العجز، شحال من واحد كيعجز انه يمشي ويدخل الكوزينة ويطيب. انا بعدا اول حاجة كنوصي عليها les patientes ولا les clientes ديالي انك تعلمي تلقاي ديك المتعة في الطياب، حيت من تما كيبدا داك le courage ولا داك la motivation باش انك تمشي بواحد le style de vie اللي صحي ولا نمط حياة صحي. حيت الا بقيتي بعدا مولفه الماكلة ديال الزنقة غتجيك ساهله. حنا بالطبيعة ديالنا كانسان كنبغيو الحاجة السهله. Sachant que السؤال الاول اللي هضرتي عليه في البداية ديال المداخلة ولا غنجاوبوا عليه هو داك le régime ولا ال programme alimentaire، تيقول لك غالي. Alors هذيك ال fast-food اللي كتشري على برا غلا بزاف من هذاك الشيء اللي تقدر طيب في الدار، والجودة الغذائية ولا la qualité nutritionnelle ديالها هابطة بزاف. Donc هنا كتولي تشوف واحد c'est question d'équilibre. مثلا انايا عارفه راسي باللي الصباح غادي نفيق، غادي نبقى نجري ونجاري في مشاغل الحياه، خدمه، قرايه، et cetera، وغنخلي راسي بعدا. الحاجة الخايبة هي انه حتى غنوصل داك الجوع الخايب. مثلا نقولوا مثلا كاع فطرت في الدار، وصلت مثلا الوحدة ولا 12 وانا déjà عندي طون ديال الخدمة فوق راسي، ووصلت لهذيك l'étape ديال داك الجوع الخايب. وحاجه اللي كنأكد عليها انه الواحد ما خصوش يوصل لداك الجوع الخايب. علاش؟ Parce que une fois غتوصل للجوع الخايب، فاش غتجي تاكل، que ce soit ماكله صحية ولا ماشي صحيه، غادي توصل للشبعه الخايبة حتى غتولي تحس في السروال باش ومن بعد كيبقى تحس راسك بواحد التانيب ديال الضمير: المهم تي اش داني نمشي ناكل هادشي كامل؟ وهاد ال culpabilité ولا تانيب الضمير اش كيجيب معاه؟ كيجيب معاه داك le cercle vicieux ديال غنحرم راس، غنفاير بزاف، غناكل بزاف، وغنعاود نرجع على ديك le point ديال انني نقصت الماكلة بزاف اكثر من القياس. هنا فين كنطيح في داك الحرمان، وهادشي كيقدر يجيب معاه des troubles de comportement alimentaire، اضطرابات في السلوك الغذائي. D'accord؟ Donc نرجعوا le point ديال التنظيم، هو la clé ولا المفتاح. Donc في الليل انا غنعرف راسي بعدا شنو عندي في الثلاجه، والحاجة المهمة اللي كتبدا منها التغذية الصحية هي شنو عندك في الثلاجه. وهذاك الشيء اللي كتلقى عندك في الثلاجة ça dépend لهذاك الشيء اللي تقديتي. يعني فاش نبغي نمشي نخرج نتقدى، que ce soit في supermarché ولا في المتجر عادي ولا شي حاجه، ما نمشيش بعدا نتقدى وانا فيا الجوع بزاف، حيت غادي نمشي غنبدا بعدا داك الشيء الشهوه. غناخذ غير داكشي اللي sucré بعدا بزاف، ونقدر وانا كندور في les rayons غنشد شي حاجه، غنحلها وغناكلها، حتى غندوزها ال code-barres في la caisse. شحال من واحد كطرى عليه هاد القضية فاش كيكون فيه الجوع وما غنشريش حاجة اللي صحيه. Donc انايا اللي كنصح به واللي كندير مع الناس اللي كنتبع معاهم، كنعطيهم واحد la liste ديال les courses alimentaires، كنعطيك لائحة ديال التسوق الغذائي باش ما تبقاش مقيد بدوك الشهوات ودوك داكشي اللي كتبنن وكتمدق فاش تكون انت كتقدى. حاجة اللي كنأكد عليها هي ديك القاعدة ديال 80 20، the rule of 80 20. شنو معنيتها القاعدة ديال 80 20؟ C'est-à-dire اذا كان 80% من الماكلة ديالي صحيه، راه ما فيها بس ان le reste ولا الباقي ديال 20% ناكل فيها داكشي انا اللي بغيت واللي تشهيت، وناكلو في الوقيته اللي vraiment انا باغي ناكلو فيها. بحال ديك القضية اللي قلتي، شحال من واحد كيكون مثلا شبعان وكيبان ليه واحد اخر قدامه كياكل مثلا شوكولا وغيمشي وياكل، هو اصلا شبعان. انت اصلا خاصك تسول راسك في ديك الوقيته: واش انا محتاج هذا الشيء اللي بغيت؟ واش que ce soit chocolat ولا تشيبس، واش الا ما كليتوش دابا غنموت؟ خلي حتى نكون انا باغية بالشهوة وناكلو بالعقل وعاقل عليه منين داز، وغادي ناكلو وما غنفايرش فيه. D'accord؟ Donc القاعدة الاولى هي انني ناخذ واحد la liste préalable، نكون مقادها وغنرتبها على حسب مثلا les sources les protéines، ها شنو نقدر ناكل في البروتينات. غنشري مثلا نوع في السيمانة ديالي على حسب واحد، كاين اللي كيتقدى في السيمانه، جوج سيمانات، شهر. المهم هي في التقديه كاين حويجات اللي كيقدروا يتكونسيرفاو مده طويله، غنشريهم مثلا الشهر، مثلا بحال مثلا الدجاجه، ماشي مشكل انني نشري الشهر وغندير مثلا داكشي نقسمو. D'accord؟ دابا هنا كاين ال point اللي كيتطرح، هو الا كان الواحد عايش بوحدو ولا كان الواحد عايش مع العائلة ديالو. Donc الا كان عايش بوحدو غيكون plus flexible، هو اللي غيتحكم اكثر في هذاك الشيء اللي غادي ياكل. يعني كيكون منظم هو كما قلنا. الثلاجة ديالو عليه حتى شي حاجه. الثلاجة ديالو. ديالو بوحدو فيها داك الشيء مرتب، داك الشيء هذاك ديال منظم، ماشي غيلقى مثلا مطيبين طاجين ودايرينو تما. يعني غيبقى يشوف في الثلاجة ديالو غير داك الشيء هذاك مثلا ديال مالين الدار اللي دايرين شي حاجة ماشي صحيه. هاد القضية ديال مالين الدار حتى هي كتطرح واحد العائق ولا واحد l'obstacle. يعني كيقول لك شحال واحد انا باغي نطيح le poids ولا انا باغي نطيح le poids، ولكن راه ما كنلقاش الماكلة في الدار 100% بحال هذاك الشيء اللي بغيت. واحد الحاجة بعدا، راه ما الا بقيتي كتشوف ديك le point ديال الكماليه، انك غادي ال programme ديالك يكون parfait 100%، عمرك ما غدير شي خطوه، غتبقى في بلاصتك، sois sûr et certain. Donc au moins نبدا ندير واحد le pas، الخطوة الاولى، والكمال على الله، اللهم قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. D'accord؟ Donc انا خاصني غير ن adapter داكشي اللي كاين في الدار. ونزيد عليه حويجات انا من عندي. وهنا فين كيجي le rôle ديال الاخصائي الحمية والتغذيه، انه vraiment كيسمع ليك كاع داكشي اللي عندك، كيعرف vraiment كيفاش كنتعامل مع les clients ديالي، كنعرف le style de vie ديالها كامل، الاوقات الخدمه، الاوقات النعاس، شنو الماكلة اللي كتكون اغلبية في الدار، واش كتستريسي. المهم كاع les données وكنجيبهم انا عندي وكنعجنوهم بجوج وكنخرجوا منهم شي حاجة اللي غتقدر تكون adaptée ليها. اول حاجة بعدا ما تكونش parfaite 100% باش ما تحسش بداك الاحباط ولا بداك الفشل، لانه الا حطيتي واحد ال programme، que ce soit في الرياضه، programme sportif ولا programme alimentaire مثالي، وتبغي تطبقه بهذيك المثاليه، غادي تبقى ديما تحس بالاحباط والفشل. غتجيها قاصحه. قاصحة وغادي تلاشي، وفاش غادي تخرج غير شي شوية على داك ال programme dévié وغتقول مع راسك هاد الكلمة ديما كنقولها: خربانة خربانه، صافي ماشي مشكل، اللي ليها ليها، ونمشي نكمل في هذا ال programme هذا، صافي راني فايرت، صافي نكمل في هادشي وحتى الغدا ولا بعدو ولا الاثنين الجاي ولا نبدا هاد الاثنين، نبدا الاثنين الجاي غادي نبدا. صافي كتبقى غادا بحال هكاك حتى كتلقى راسك وصلتي لواحد l'excès de poids، حيت الاغلبية دابا، الاغلبية ديال الناس كيعانيو من السمنه. هو كاين واحد الفئة كتعاني من النحافه، mais الاغلبية السمنة وزيادة الوزن. donc باش نلخصو، تكون عندي واحد la liste، نركز على التنظيم ديالي، نشوف الاوقات ديال الخدمة ديالي ولا القراية ديالي، ونخلي ديما معايا واحد les snacks. دابا هنايا كنهضروا على en général، à part واش عندك programme sportif ولا لا، حيت هادي c'est du cas par cas. يعني مثلا واحد خدام عاوتاني بزاف ما كيلقاش الوقت، à part انه غياخد fast food، غياخد هذاك ال fast food مثلا وما غيشبعوش داك اللحظة وغادي يعاود يجيه الجوع من بعد وغادي يمشي عاود يشري شي حاجة فيها les sucreries. alors c'est mieux انني نكون حاط معايا ولا جايب معايا يعني واحد سناك. oui exactement، ولا يكون داير des sandwichs ديالو في الدار كيكونوا صحيين، كيقادهم هو وكيجيبهم معاه، donc كيكون اصلا واكل ماكله نقية وماكله en plus صحيه. وغتخليه productif. exactement. وغتخليه productif. وكيبقى يفكر، كيقول انني ما غاديش نمشي مثلا ناخذ شي حاجة حتى نمشي للدار، حيت راه عنده عاوتاني programme. كيما كيكون اللي كيكون داير programme راه عنده في الدار ديالو الماكلة ديالو موجدها، donc كيقول راه تنرجع عاد ناكل، ما نقدرش ناكل اي حاجه. ولا جايب معاه داك السناك. بلا شك مع هاد الجو ديال الشتا والبرد كتجيك ثقيلة باش تمشي تريني. هادشي علاش فكرنا فيك، وباش نشجعوك تريني جبنا لك عرض خيالي ولاول مره. اجي تريني فابور حتى ل 2024 في كاع les salles ديالنا، سوا في قنيطره ولا في طنجه. ايوا شنو كتسنى؟ اجي تريني وتهلا في صحتك وجي معاك صحابك يترينيو حتى هما. هاد العرض محدود، والمزيد من المعلومات زوروا les salles ديالنا باش تعرفوا تفاصيل اكثر. مع جيميز عيش متعه ال fitness. donc انا واحد الحاجة اللي كنبغي نركز عليها، شحال واحد كيسولني وما شنو الفرق ما بين سناك وما بين النقيب. c'est pas la même chose. فاش كنقولوا سناك يعني وجبة خفيفه، une collation، وفاش كنقولوا النقيب هو le grignotage. le grignotage في الغالب الاوقات كتكون شي حاجة ماشي صحية، هو اللي فيه المشكل، هو اللي فيه المشكل. وفي الغالب هذاك ال grignotage قلت ما كتكونش فيه ماكله صحية، والسبب ديالو انه كيكون اصلا كلا واحد الوجبة رئيسية مثلا فطور ولا غدا ما شبعش اصلا فيه مزيان، ولا كانت وجبة ماشي متكامله. voilà، ما فيهاش les protéines، ما فيهاش الكربوهيدرات اللي بطيئين ديال الامتصاص، ما فيهاش دهون صحية. donc اغلبية كيكون فيها des glucides ولا كربوهيدرات اللي دغيا كتطلع السكر في الدم وكتعطيني داك le pic glycémique، وكيجيب معاه le pic d'insuline. فاش كيطلع الانسولين في الدم كيعاود يجيب معاه الجوع من بعد، و effectivement كيكون الجوع غير ديال الحلاوة. نعطيك مثال، مثلا واحد فيه السكر جاتو une hypoglycémie، انخفاض السكر في الدم، اش كنعطيو؟ كنعطيو الحلاوة، ولكن من بعد كنعاودو نقادو ليه السكر بواحد الكربوهيدرات اللي بطيئه الامتصاص. donc effectivement snack كتكون واحد الوجبة خفيفة mais متكاملة. بحالاش؟ مثلا نعطيو exemple، yaourt مع شوية ديال البذور الشيا مع شوية ديال الفواكه الجافه، donc هذا سناك ما نسميش راسي grignoté، و même temps غيشبعني وغيهرس لي داك الجوع وغيعطيني l'énergie باش نكمل مثلا la journée ديالي في الخدمة، وغيعطيني l'énergie وهو صحي. برافو. ماشي غناكل مثلا n'importe quoi، ولا انا ناكل مثلا واحد بيمو ولا واحد كنلقى كنشوف شي ناس كيبقاو ياكلوا اي حاجة لقاوها قدامهم خصو يهز، حيت علاش فيه واحد الجوع، ولا كما قلتي نتيا ما منظمش هذاك الوقت ديالو، ولا ما موجدش déjà les repas ديالو. donc كيجيو كيخربق la physiologie ديالو. كيدير فيها erreur 404, une menace a été détectée. Le corps ديالك ما كيبقاش عارف واش غيطلع السكر، واش غيهبط السكر، واش غيخزن l'énergie، واش غيحرق l'énergie. Donc هنا فين كيتخربق vraiment داك ال BMR، ال basal metabolic rate، ولا هو المعدل الايض. وهنا فين كيبقاو يبانوا المشاكل: السمنه، السكري، ارتفاع ضغط الدم، تكيس المبيض. ولينا بزاف كنشوفوه عند البنات باقيين صغار وعند العيالات اللي كيكون عندهم واحد كيشكل واحد العائق، surtout العيالات اللي باغيين يولدوا. Donc vraiment كلشي كيبدا من الماكله. وحاجه اللي نبغي ناكد عليها، c'est que ce soit في ال musculation ولا واحد البنت ولا دري ما كيديرش musculation، بغا غير يحافظ على le poids ديالو، كيكون واحد le point اللي ما كنبغيش نشوفو، اللي هو المقارنة ولا comparaison. La comparaison، c'est-à-dire مثلا دري كيمشي la salle، كيشوف كل واحد كيفاش دايرة la silhouette، الفورما ديالو، حتى هو كيبغي يكون عنده بحال داك le corps. راه يقدر واحد تكون معاونه la génétique ديالو باش انه يطلع واحد ال shape ولا واحد الفورما دغيا، وانت غتبقى متبعو وغادي تمرض. وفاش غتمرض غتحس بالاحباط، حيت غتبغي توصل لواحد l'état ديال الكماليه ولا ديال المثاليه، الكمال لله. وفاش كتحبط شنو كيطرا هنا؟ كيطلع الهرمون ديال التوتر، الكورتيزول، اللي كيعاود ياثر لك على الانسولين، اللي كتاثر على بزاف د الهرمونات اللي عندها علاقة مثلا ب le développement musculaire. يعني من الاول انت تبع داك ال processus اللي غادي مع الحياة ديالك، كيفاش دايرة انت كانسان، كفيزيولوجيا، كتركيبه، كنمط عيش. نعطي مثال اخر: les influenceuses. كاينين بزاف ديال les influenceuses، voilà درت هاد le régime. غنهضروا على هاد le point ديال الفلوس، ديال انه غالي ولا غالي. ماشي غالي. يعني تخيلي معايا واحد الفتاة اللي مراهقه، ما عندهاش واحد المدخول، واحد le budget كبير، عايشه مع والديها، ولا عاوتاني une femme اللي على قد الحال، ماشي ميسوره بزاف، وغتدخل وغتفرج في ديك l'influenceuse. ديك l'influenceuse بعدا ما عندهاش بزاف ديال التوتر. مثلا انا ما كنهضرش على كاع les influenceuses، ما كاينين واحد الفئات اللي كيبينوا واحد الكماليه، الله يسمح لهم، وكيخليو الناس يتيقوها. يتيقوها. ويمشيو عايشين في الاحلام ويبغيو يديروا في حالهم. وكتدخل في la comparaison: بغيت بحال هذيك الفورمة ديال هذيك فلانه. وهذيك فلانه راه ما عندهاش بزاف ديال le stress في الحياة ديالها. عندها مثلا نقدروا نقولوا une bonne كدير ليها الخدمة ديالها، زعما c'est-à-dire ال ménage ديال الدار، هي مقابله غير sport، غير صافي، c'est tout. وعندها ولا مثلا كتبين ليهم des plats اللي كيقدروا يكونوا غاليين. شنو غيخلي ديك البنت اللي adolescente باقا يلاه حلات عينيها على الدنيا، ولا واحد la femme اللي على قد الحال: شوف انا راه ما كنت كناكل بحال هذيك الماكلة ديال ديك l'influenceuse، saumon fumé، fromage de chèvre، nanani nanana، راه ما عمري ما غنوصل داك l'objectif ديالي. وعاوتاني هنا كطيح في الاحباط. Donc il faut vraiment vivre selon le contexte ديالك، على حسب الوضعية اللي انت فيها، وت adapter فيها. بغيتي تعاون راسك، غتشوف اخصائي في الحمية والتغذيه. اخصائي في الحمية والتغذيه، عاوتاني هنا كاين جوج ديال الحويجات: la consultation مكلفة ولا شي حاجه. كاينين دابا في المراكز ولا les hôpitaux publics، مستشفيات عموميه، كاينين اخصائيين في الحمية والتغذيه. Donc ما نديرش les excuses ولا الاعذار باش نخلي راسي في ديك القوقعة ونخلي في راسي في ديك la zone de confort اللي غتجيب ليا بزاف ديال المشاكل على مستوى الصحة ديالي. واخا اميمه، نقربوا الناس اللي كيشوفونا ولا اللي كيسمعونا كيفاش، ولا نقولوا لهم كيفاش التغذية كتاثر او لا كتخلي، التغذية المتوازنه كتخليك ناجح في حياتك او لا كتساهم في النجاح ديالك في الحياه. عجبتني هاد la question. Donc اول حاجة بعدا، فاش كنهضروا على التغذية المتوازنه، كنهضروا على ce qui est physiologique، physique، جسدي. Mais كنساو واحد القضية اللي دابا كتاكد عليها بزاف l'OMS، المنظمة ديال الصحة العالميه، للصحة العقليه، la santé mentale. ولينا بزاف كنشوفوا حتى في ال création de contenu، بزاف ديال les créateurs de contenu ولا صناع المحتوى vraiment كيهضروا على هذا le point هذا، وترفع لهم القبعه. Donc الصحة العقلية عندها علاقة هي بالتغذيه. كيفاش؟ Donc فاش كتكون واحد التغذية اللي كتجيب ليا كاع داكشي اللي انا كنحتاجو في النهار، من ناحية ديال les protéines، من ناحية ديال الكربوهيدرات، من ناحية ديال الدهون الصحيه، الفيتامينات والاملاح المعدنيه، هادشي كيأثر ليا على المزاج ديالي بطريقة ايجابيه، على l'humeur. انا نعطيك غير مثال. مثلا فاش كنهضروا على les protéines، les acides aminés، d'accord؟ مثلا اللي جينا نهضروا على الحمض الاميني ديال التريبتوفان، هو كيتعتبر كحافز ولا précurseur ديال واحد الهرمون اللي كنقولوا ليها من بين هرمونات السعادة la sérotonine. يعني كنلقاوها مثلا في الدجاج، مثلا واحد ما كياكلش كاع الدجاج، المهم هي تريبتوفان كاينه بزاف د الحويجات، مثلا حتى les bananes مثلا. يعني هذه هي غير un exemple من بين les exemples اللي هما كثارين اللي كيبينوا على ان التغذية المتوازنه كتاثر ليا على l'humeur ولا المزاج ديالي، وبالتالي على الصحة العقليه، وهذا الشيء غادي يعاوني باش نبقى motivé وغادي يعاوني باش غادي نوصل les objectifs ديالي، ال focus. مركز ولا خدام مزيان ولا مدوز هذاك الوقيته ديالي في الخدمه، كنعطي اكثر. كنعطي اكثر، productif. وكاينين دابا دراسات اللي كيبينوا على ان الناس اللي عندهم ال programme alimentaire ديالهم فيه بزاف ديال الدهون المشبعه، les fast-foods، معرضين اكثر، وحتى الحلويات بزاف، معرضين اكثر انهم يجيهم الاكتئاب، la dépression. وفاش كنهضروا على la dépression، le manque ولا النقص ديال vitamine D كيقدر يدير حتى هو la dépression. يعني واحد déprimé كيفاش غيمشي غيخرج يعيش une vie sociale، يمشي للخدمه، يمشي يقرا، بزاف ديال الحويجات، يمشي يدير sport. وعاد الى جانب هذا، sport حتى هو عنده دور انه كيعاون على l'équilibre ديال هاد les hormones ديال السعاده. D'accord، بغيت نشير لهاد النقطة اللي قلتي ديال ال sport، كيفاش نقدر نحافظ على المثالية او نبقى في جسم مثالي ولا يكون عندي جسم مثالي وبلا ما نحرم راسي؟ يعني حيت كيشوفوا بزاف ديال الناس، كيف ما قلنا في الاول، c'est que كيقول لك انا غن باش نولي عندي واحد الجسم مثالي، donc غندير واحد الريجيم، وهذاك الريجيم دابا هو في دماغه كيبقى يقول هكا: انا غندير واحد ال régime، donc هذا ال régime automatiquement ال régime عندهم كيساوي انك تبقى بالجوع، انك تحرم راسك، انك ما تاكلش الخبز، انك ما تاكلش اي حاجه. يعني هو عنده في باله. كيفاش تقدري تشرحي لهم اميمه، الله يعطيك الصحه، كيفاش انه يمكن له يحافظ على الجسم ديالو او لا يكون في واحد الجسم مثالي وراه ما غيحرمش راسو؟ D'accord، اول حاجة بعدا غنشوف دابا في الكاميرا هنايا حيت هذا ال message هذا مهم. اول حاجه، ما كايناش شي حاجة سميتها جسم مثالي. ملي بدينا l'intervention حنا كنقولوا ما كايناش شي حاجة سميتها المثاليه، الكمال لله سبحانه وتعالى. كاين شي حاجة انني خاصني نكون بصحة جيده. نعطي حتى exemple ديال le poids idéal اللي ولا بزاف ديال البنات مهووسين به. لا، خصني نوصل لهاد le poids هذا باش نتسمى انني عندي واحد الجسم ولا وزن مثالي. Non، كاين واحد الوزن اللي كنسميه وزن صحي، c'est-à-dire وزن صحي انني فاش غادي نمشي ندير les analyses ديالي غنلقى الحمد لله كلشي في امان الله. يقدر يكون عندي داك le poids idéal اللي انا باغا، وغنمشي وغندير les analyses وغنلقى كلشي مكفس، comme on dit بالدارجه. Donc النظام الغذائي المتوازن كنأكد عليها، c'est-à-dire الا فايرت اليوم، c'est pas la peine انني نحرم راسي مثلا في العشاء ولا لا غد ليه ولا نقطع على راسي الماكلة carrément. لا، le pire c'est que دابا وليت كنشوف بزاف، كيوصلوني بزاف ديال les messages من عند الناس اللي كيتبعوني، كيشوفوا des groupes، كيصيفطوا ليا منهم تصاور. لا اله الا الله محمد رسول الله، راه ما يمكنش داك الكم الهائل ديال، اش غنقول لك، شي وحدين الله يسمح ليهم كيحشروا الانف ديالهم فيما لا يعنيهم وكيتطفلوا بزاف على ال domaine وكي كيف كنقولوا كيصيدوا معاهم الناس. ولا كي orienter واحد الناس لواحد الحاجة اللي vraiment هي غلطه. Le pire c'est que هادشي راه كيقدر يوصل لمشاكل نفسية بحال الاضطرابات ديال السلوك الغذائي، des troubles de comportement alimentaire vraiment graves، كيقدروا يوصلوا حتى l'anorexie، فقدان الشراهه العصبي ولا la boulimie. المهم ما هذا c'est un sujet à part entière. Donc انايا راه كنبقى واحد، comme on dit، انسان، انا ماشي روبو. عندي واحد le lobe في الدماغ ديالي مسؤول على le plaisir، وبما ان الماكلة حتى هي كتبقى un plaisir، انا خصها تكون عندي واحد، comme on dit، واحد العلاقة صحية مع الماكله. كيف ما كنقلبوا دابا على انه تكون عندنا علاقة صحية entre parenthèses ماشي toxique مع الناس في العلاقات الاجتماعية ديالنا، حتى الماكلة اللي كتكون معنا كتشكل واحد الجزء مهم في حياتنا، راه هي خصها تكون فيها واحد العلاقة اللي ماشي toxique. وفاش غنقول العلاقة ماشي toxique، بزاف ديال الناس كيبغي vraiment يتحكم في الماكلة ديالو بواحد الطريقة مبالغ فيها. واحد الحاجة كنقولها ديما: quand tu essaies de contrôler la nourriture، elle finit par te contrôler. فاش انت غتبغي تتحكم في ديك الماكلة ديالك بواحد الطريقة فيها واحد الهوس exagéré. غادي تلقى راسك بان هذاك الطبسيل اللي حط قدامك هو اللي كيتحكم فيك انت. يعني الماكلة كتبقى تبان لك بحال شي وحش. شحال من vraiment هاد الحويجات هادو راه ما كيتهضرش عليهم بزاف، بقوة بان ال focus كيبقى غير على calories، macronutriments، micronutriments. لا، راه حتى داك le côté psychologique اللي عنده علاقة بالماكله حتى هو خصنا نوليو نهضروا عليه. وهذا الشيء اللي انا كنحاول ندير à travers انستغرام. donc ما كاينه شي حاجة سميتها لا قفرتها، لا غنشوف داك الشوكولاط بحال شي وحش ناري. عرفتي راه شحال واحد هاد les cas اللي كنعاود راه كاينين vraiment، ils existent. عرفتي الا مشيت كليت غير هذاك ال morceau de chocolat غادي نطلع فوق الميزان نلقى راسي تزادت فيا 1 كيلو. ديك الساعة غتزاد، كيفاش الله اعلم. هادشي psychique كيجيهم في دماغ. psychique و physiologiquement راه ما يمكنش اصلا تزيد انت كيلو. كيلو، فاش كنقول كيلو غير ديال الشحمه بعدا في نهار. le corps ديالنا بعدا كيتبدلوا ليه les paramètres ولا les mesures ديالو في النهار الواحد، ما بين الشحمه، الماء، الا كانت مثلا المراة عندها في المرحلة ديال الدورة الشهريه pardon، ولا قبل كيطرى لها احتباس الماء. donc c'est pas la peine انها تبقى تمشي تعبر وتحمق راسها وتقول لا انا ري كرشي تنفخات لا شنو. راه c'est normal، سيدي ربي خلقك بهذوك التغيرات الفيزيولوجيه ديالك، بهذوك les hormones ديالك اللي كيخليو ان كرشك غادي تنفخ. بلا شك مع هاد الجو ديال الشتا والبرد كتجيك ثقيلة باش تمشي تريني. هادشي علاش فكرنا فيك، وباش نشجعوك تريني جبنا لك عرض خيالي ولاول مره. اجي تريني فابور حتى ل 2024 في كاع les salles ديالنا، سواء في قنيطره ولا في طنجه. ايوا شنو كتسنى؟ اجي تريني وتهلا في صحتك وجي معاك صحابك يترينيو حتى هما. هاد العرض محدود، والمزيد من المعلومات زوروا les salles ديالنا باش تعرفوا تفاصيل اكثر. مع جيميز عيش متعه ال fitness. ولا مثلا عاوتاني واحد مثلا فيه la constipation ولا الامساك، فعاود ما يمشي يحمق راسو ب les calories ويحيد الشوكولات ويحيد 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 ويحرم راسو carrément. مشي عند gastrologue، شوف فين عندك داك المشكل، ولا بدا باخصائي تغذيه، شوف فين معاك le problème في الماكلة ديالك اللي كيخلي ديك la constipation ولا داك القبض. كاين اللي كيبين لك انت كرشك منفوخه وكتقول ناري لا راه كاملة شحمه. donc vraiment كاينين بزاف ديال الحويجات اللي خاص الواحد يفطن بهم، و surtout كنهضر على العيالات لانهم حساسين بزاف وكيتاثروا دغيا. هضرنا حتى على الدراري كيبقاو يقارنوا بيناتهم، لا هذا طلع فورما في شحال، انا خصني نطلع فورما في هذيك الوقيته. donc c'est question de génétique، هذه كنهضر عليها ديما، وما نقارنش راسي، نمشي بال processus ديالي على حسب الاستطاعة ديالي، على حسب المقدرة ديالي، وشوية بشويه، كيف كنقول doucement mais sûrement، نكون تايق في هذاك ال processus اللي بديت ومبقاش نديها في الهضرة الناس، surtout في المغرب. ناري ضعفيتي، مريضه، ناري غلاضيتي. عرفتي راه الا بقيتي تابع الهضرة ديال الناس. لا، ولكن المشكل اللي كاين كما قلتي في المغرب كيف ما درتي وحله غلاضيتي، ويلي غلاضه تعطيها غير الماكلة والناس وما نعرفت شنو، ولا راه عندها شي حاجة ولا ما نعرف شنو راه كتاكل ولا oui. ضعافيتي ناري. ومشكلة كيخلعوا الواحد، كيمشيو عنده كيقولوا له ناري ضعافيتي عندك شي مشكل، كيزيدوا يكملوا عليه. وانت هذاك السيد اللي انت غتحكم عليه على le corps ديالو، حيت دابا عاوتاني ولات واحد la vague عاوتاني positive ديال صوره الجسد، body image، راها déjà باديه في l'Amérique ودابا حتى في المغرب. وهذا دابا شحال من واحد كيسحب ليه باللي انك تحترم le corps ديالك ولا تقبل راسك هو انك تبقى في هذاك السمنه. لا، le fait باش انك تحترم le corps ديالك وت accepter داك الصورة ديال الجسد اللي انت كتشوفها، حيت شحال من وحده كتقولي انا راه ما كنحملش نشوف راسي في المراية، انا ما بقيتش باغا نشري اصلا الحوايج تنضعاف، بقيتي تماك. donc غير le fait بعدا باش توصل ولا تدوز ديك المرحلة ديال التغيير خاصك تقبل بعدا داك le corps، تقبل ذاتك كيف ما انت. ولكن دوز دير شي effort، دير شي واحد ال pas قدام، ماشي نبقى جالس راضي بذاتي كنقول انا صافي راني انا عاجبني الحال بحال هكا. انت من الداخل ديالك راه ما عرف شنو عندك، شحال من اكراهات نفسية surtout ولا صراعات، راه كيكونوا في صراعات. انا مزيان هكا، لا انا يشوفوا شي واحد يجي عنده يقول له مالك شو كي غلاض شو كي داير، غيبقى فيه الحال يقول لك لا وها شي دابا هما جاو عندي. donc كيبقى في ديك الصراع النفسي والصراعات لداخل، ما كيعرف واش باغي يتبع واحد الحمية او لا يمشي عند اخصائي التغذية او لا يمشي عند طبيب نفساني، او كيبقى في ديك الدوامة ديال اللي كتزيد تردو اللور. حيت كيف كنقولوا داك les hormones ديال الاحباط، وكنهضروا على التوتر مثلا بحال الكورتيزول، كتزيد يخليه انه تولي عنده شراهه على الماكلة وكيولي منعزل. حيت شحال من وحده بقوة انها ما راضياش على l'image ديال le corps ديالها، كتبغي غير t'isola وتخبع وتاكل بالتخبيه، بحال كنقولوا كيجي des excès ديال الشراهه ولا ال binge eating، وكتولي في واحد الانعزال. تخيل دابا من هذاك le jugement اللي هي سمعات وما بقاتش كاع باغا تسمعو، فاش تخرج للزنقه كيولي عندها بحال واحد la pression sociale، واحد الضغط اجتماعي مجتمعي، وكتولي مثلا واحد الانسانة introvertie، منعزله براسها وساده على راسها. وبقوة ما كتزيد تسد على راسها كيهبط لداك المعدل ديال الايض ولا الحرق، حيت ما كتبقاش تحرك، ما كتبغيش تخرج كاع. يكون شي événement، شي عراضه في العائله، لا ما تمشيش. هي خصها غير هذاك le moment اللي تفرد براسها وتاكل، وبحال كتعاقب راسها. وهادشي كله منين جاي؟ من هادوك les jugements ديال الناس اللي ما كيرحموش. انا عاود نشوف في الكاميرا رأفة بين الناس، كل واحد عنده des problèmes اللي هو بوحدو اللي عارفهم، اللي كيخليوه يوصل لداك l'état ديال الشراهه. donc please be kind، و الا كنتي غتقول شي حاجة زوينة مرحبا، لا ما كنتيش غتقول شي حاجة اللي زوينة وغتضر داك الانسان بلا انت ما تحس، فقل خيرا او اصمت. داكشي اللي كاين. اميمه، عافاك، بغيت شنو هما المعايير اللي يمكن يتخذوها الناس اللي كيمارسوا الرياضة او الناس sportifs او اللي كيديروا الرياضة باش يختاروا الريجيم ديالهم؟ حيت كاينين بزاف ديال الناس كيبدا كيقول لك voilà، انا غليظ، انا زايد في le poids، ولا انا ضعيف وخاصني نمشي ندير sport. هو اول حاجة كتبان له، اول حاجة كيبدا بها هو انه يمشي يتقيد في la salle. غنمشي نتقيد في la salle، donc منين غندخل انا la salle وغنبقى ندير des exercices او لا غنتبع شي رياضه، شنو هما المعايير ولا شنو هو الريجيم اللي غيصلح ليا مع ديك الرياضة اللي غادي ندير باش غيعاونني انني نزيد في le poids ولا انني نقص في le poids؟ d'accord. donc واحد الحاجة بعدا كنهضروا عليها، سواء في الزيادة ولا في النقصان ديال الوزن، كيبقاو هما فيهم واحد الكماليه ولا complémentaires، ماشي كماليه، متكاملين pardon، مع بعضياتهم، c'est-à-dire الرياضة والتغذيه. مثلا واحد اللي مموالفش كاع يدير الرياضة بزاف، ما نصحوش انه يمشي من الاول، كيكون داك le pic de motivation، كي accélérer وكيعطي l'attaque ومن بعد كي chuter. يعني بعدا من الاول، que ce soit في الرياضة ولا في التغذيه، ي tracer واحد الاهداف اللي réalisables وماشي parfaites. يعني مثلا واحد مع غير الخمول، غير la sédentarité، العكز، ماشي يجي من الاول وغيدير مثلا اربعة ثلاثة ديال الحصص ديال sport، d'accord؟ واحد الحاجة نهضر عليها في sport، c'est-à-dire ماشي بالضرورة انك خاصك تمشي مثلا دير واحد le type ديال le sport. شوف هذاك اللي انت اللي كترتاح فيه. يعني شحال من واحد مثلا بغى ينقص le poids، automatiquement غيفكر مثلا musculation. نقدر ن alterner ما بين musculation، ولكن انا كتعجبني la boxe مثلا، نديرهم بجوج، نشوف شي حاجة اللي غنعاود نرجع نقولها كنلقى فيها le plaisir ديالي، باش انا غنعطي فيها، باش غنولي تولي عندي ديك la motivation باش تخليني نمشي نخرج من الدار ونجمع الساكي وحوايجي باش نمشي ندير هذيك le sport، d'accord؟ la danse مثلا، يعني ماشي غير حيت musculation هي اللي معروفة هي اللي غنمشي نديرها. la danse، زومبا، المهم عطا الله les types ديال le sport، mais l'essentiel ما نبداش بالصعيب. ما نبداش بالصعيب. نمشي درجه درجه ونبدا بالسهلة ونبقى غادي مع التغذية ديالي ومع ال programme ديالي عاوتاني ديال ال sport، ونشوف الحصص، ماشي غنبقى نمشي كل نهار ولا غنمشي 3 jours ولا 4 jours. donc خاصني اول حاجة نشوف اخصائي تغذية ونتقيد في ال sport، وهو يمكن له غيعطيني واحد le programme اللي غيمكن لي نمشي عليه. d'accord. هنايا دابا فاش كنهضروا على كيفاش غنتعامل في sport ولا في مثلا في التغذية على حساب l'objectif ديالي، هنا كيبقاو plusieurs cas. ولا جينا نهضروا مثلا غير على مثلا زيادة الوزن، راه هي براسها فيها plusieurs types ولا plusieurs cas. نعطي مثال، مثلا كاين واحد مثلا عنده زياده، pardon، نقصان في الوزن، نحافه، حيت اصلا من départ هو ما كيدخلش الماكلة بزاف ولا les calories بزاف. donc هنا غنشوفوا كيفاش غنعاونو باش غنطلعوا ليه les calories ديالو، mais ما خصوش يشبع دغيا، surtout الا كانت عنده l'appétit ناقصه، و surtout الا كان عنده اكراهات اخرى اللي مثلا بحال الجهاز الهضمي، بحال القولون العصبي. ما يمكنين بزاف ديال les maladies اللي هما. في حد ذاتهم كيقدروا ياثروا على الوزن، que ce soit في الزيادة ولا في النقصان. يعني à part اخصائي التغذية و à part coach ديال sportif ولا fitness، على حسب la maladie اللي عنده اللي كتسبب ليه داك النتيجه، غننصحوه بواحد الاخصائي، que ce soit مثلا اخصائي في الغدد endocrinologue، اخصائي في الجهاز الهضمي gastro et ainsi de suite. علاش؟ لانه هنايا ما كتكونش vraiment غير الحركة والتغذيه اللي داير المشكل، تيكون هذاك le déséquilibre ولا داك le trouble مثلا hormonal ولا physiologique هو اللي خصو يداوى، واللي يقدر يكون عنده واحد الدواء غيداويه. يعني هنا كنشوفوا السبب، d'accord. بالنسبة للتغذيه عاوتاني، نعطيو مثال مثلا في la musculation، نهضروا على les protéines حيت هما اللي كنهضروا عليهم بزاف. les carbs ما كنلقاش فيهم المشكل، بزاف الناس كيلقاو مشكل باش انه يوصلوا le besoin ديالهم ولا الاحتياج ديالهم في البروتين، و surtout ان كنعرفوا les protéines مسؤولين على القوة العضليه، على le développement musculaire، بزاف ديال الحويجات. donc غنلقى مثلا واحد عنده الشهية وواحد ما عندوش الشهيه، هما جوج ديال les cas. مثلا واحد عنده الشهية غيقدر ياخذ بزاف les repas، يعني غيقدر يجيب داك le besoin les protéines ديالو غير من الماكله. بلا les compléments alimentaires. بلا les compléments alimentaires، voilà. واحد ما عندوش شي، مثلا كياخذ غير جوج ديال les repas في النهار وبالدراع بالسيف، راه ضروري غندخل les compléments alimentaires باش غادي نكمل ليه باش غيوصل l'objectif ديالو. donc هنا ممكن بزاف ديال les exemples، انا حاولت نعطي غير un exemple من بين بزاف. d'accord. اميمه، يمكن لك كما كنت راكي عارفه الكاميرا ديالك، عطي كلمة اخيرة ولا un message للناس اللي كيشوفونا. d'accord. بعدا غنقول لك مرة اخرى شكرا على الاستضافه، وكانت كانت كان un échange زوين، c'était spontané. هذه اهم حاجة كتعجبني، يعني كتخلي الواحد انه يحس بانه راه مرتاح بحال في دارو، يعني ما كاينلاش نتصنعوا بزاف د الحويجات. l'essentiel هو اننا كنشاركوا المعلومة في جو زوين باش الناس يستافدوا فيما يخص التغذية والرياضه. وبالنسبة للحاجة المهمة اللي غنبغي نوصلها comme message، انه خصكم vraiment تهلاو في صحتكم، راه c'est un investissement، احسن استثمار في الدنيا اللي غتقدروا ديروه واللي غادي يرجع لكم بالنفع، وما كاينش اللي غيتهلا في الصحة ديالكم الا ما نتوما ما تهليتوش فيها. و vraiment الحاجة اللي نبغي نعاود ناكد عليها، ما تبقاوش تعطيو des jugements، الاحكام على l'image de corps ديال الناس، parce que كل واحد وشنو عنده comme problème وربي بوحدو اللي عالم به. d'accord. أميمة، انا كنشكرك بدوري على تلبية الدعوه، شكرا بزاف حيت جيتي واستفدنا vraiment بزاف معاك ودوزنا حلقة زوينة اللي تشاركنا فيها معلومات اللي غنستافدوا منهم من بعد. وبدوري كنشكر حتى المشاهدين ديالنا والناس اللي كيتبعونا. ان شاء الله نتلاقاو في الحلقة الجاية مع ضيف جديد ومع موضوع جديد. ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube ديال جيميس فيتنس وديروا j'aime و commentaire وتبارطاجيو الحلقة مع العائلة وصحابكم. تهلاو في راسكم.